دع التشاغل بالغزلان والغزل يكفيك ما ضاع من أيامك الأولي. دع التشاغل بالغزلان والغزل يكفيك ما ضاع من أيامك الأولي. ضيعت عمرك لا دنيا ظفرت بها وكنت من صالح الأعمال في شغلي. ضيعت عمرك لا دنيا ظفرت بها وكنت عن صالح الأعمال في شغلي. تركت طرق الهدى كالشمس واضحة وملت عنها لمعوج من السبل. ولم تكن ناظرا في أمر عاقبة أأنت في غفلة أم أنت في خبل. يا عاجزا يتمادى في متابعة نفس اللجوج ويرجو أكرم النزل. هلا تشبهت بالأكياس إذ فطنوا فقدموا خير ما يرجى من العمل. فردت يا صاحب استدرك على عجل إن المنية لا تأتي على مهلي. هيهات هيهات من دنيا بباقية ولا الزمان بما أملت فيه ملي. لا تحسبن الليالي سالمت أحدا صفوا فما سالمت إلا على دخلي. أما علمت بأن الله مطلع على الضمائر والأسرار والحيل. وكل خير وشر أنت فاعله يحصى ولو كنت في الأستار والكلل. أما اعتبرت بترداد المنون إلى هذه الخليقة في سهل وفي جبل. وسوف تأتي بلا شك إليك فما أخرت عمن مضى إلا إلى أجلي. دع البطالة والتفريط وابك على شرخ الشباب الذي ولى ولم يطل. ولم تحصل به علما ولا عملا ينجيك من هول يوم الحادث الجلل. وابخل بدينك لا تبغي به عوضا ولو تعاظم واحذر بيعة السفل. واتل الكتاب كتاب الله منتهيا عما نهى وتدبره بلا ملل. وكل ما فيه من أمر عليك به فهو النجاة لتاليه من الظلل. ولازم السنة الغراء تحظى بها وعد عن طرق الأهواء واعتزل. وجانب الخوض فيما لست تعلمه واحفظ لسانك واحذر فتنة الجدل. وكن حريصا على كسب الحلال ولو حملت نفسك فيه غير محتمل. ولا تداهن فتى من أجل نعمته يوما ولو نلت منه غاية الأمل. عساك بالعفو أن تجزى إذا نشرت صحائف لك منها صرت في خجل. ولا تكن مضمرا ما لست تظهره فذاك يقبح بين الناس بالرجل. ولا تكن مضمرا ما لست تظهره فذاك يقبح بين الناس بالرجل.